بالحقيقة اشكال مع شخص صديقي مصري، وصديقي له اكثر من 20 سنة يعني. كنت كلمته اول امبارح، بس قلت له قل له انه انا بكره جاي على القاهرة، فقال لي قل لي اي ساعة وانا بطلع بجيبك من المطار. وانا عم اقول له ما تعذب حالك وما إلها لزوم، حيحلفني 100 يمين، ولك حيمضيني ايصالات الا هو اللي بده يطلع يجيبني من المطار. واتفقت انا وياه، قلت له انا بكل الاحوال بوصل بكره على بكره على القاهرة يعني. قال لي خلص انت لما بتوصل كلمني، انا قريب من المطار بيجي باخدك من المطار. بالحقيقة وصلت امبارح الصبح، رن عليه ما يرد، رن عليه ما يرد. تعرفت على فؤاد كافيتيريا، وتعرفت على احمد تنظيفات، وتعرفت على نص المطار بالحقيقة، وانا عم رن عليه ما عم برد. وخوفان اترك المطار وامشي يكون جاي بالطريق، يكون ناطرني بالمطار، بس ما منتبه على التليفون. لوين لرد علي على التليفون كان نايم. قلت له ولو يا زلمة، طب ما اتفقنا وانت اللي اصريت علي تيجي تاخذني. قال لي ايوه انت قلت لي جاي، بس ما قلتليش جاي الصبح ولا الظهر ولا في الليل. قلت له كيف ما قلت لك؟ ما انا قلت لك جاي بكره على بكره. قال لي ايوه انا عارف، بس ما قلتليش في الصبح ولا في الليل. قلت له ما قلت لك بكره على بكره يعني الصبح. قال لي هو على بكره يعني الصبح؟ قلت له ايه انا. قال لي انا ايش عرفني، طيب ما تقول الصبح بدري وخلاص. قلت معه حق والله، انا كمان عشو بكره على بكره بكره على بكره، هذا بدها Google Translate ليفهمها. على كل الاحوال انا بعتذر منه، وهذا الفيديو عامله مشان هيك، وخلص الاشكال.